الحمد لله، ما تشوف شر ان شاء الله. الشر يجيك ان شاء الله. طيب، ما شاء الله ما شاء الله، ان شاء الله تقوم بصحة وعافية ان شاء الله. الحمد لله بإذن الله. ان شاء الله. نروح نلعبها. ايه نروح. طيب الحمد لله. طيبين. كيف امورك الحين؟ والله طيب الحمد لله. كيف صحتك ان شاء الله؟ الحمد لله. وبعد عمي حامد ودف معنا ما حلعنا بعد. الحمد لله. الحمد لله. ما ترى ولا وشدي بعد وده وما حلانا بعد. دلهم ما حلونا بعد. يا حبيبي. الحمد لله الحمد الحمد لله. لله على سلامتك. الله يسلمك. فيصل حبيبي كيف حالك؟ الحمد لله. كيف امورك الحين تمام؟ الحمد لله. بشرنا عن صحتك. والله الحمد لله. عمي حامد الله يعطيه العافية وقف معانا، وجدي بعد وقف، ما تركونا بالمستشفى، وحتى خدمات المستشفى زينة وقفوا معانا وما تركونا انت بالغرفة الحين بعد. كيف صحتك؟ تحس بشيء الحين؟ لا الحمد لله ما بني شيء. الحمد لله يعني. حتى بعد هذا وش اسمه خالي عبد الله بعد هذا يضحكنا ويسولف معانا، يعني فله فله. يا حبيبي ما ترى بأس ان شاء الله. طيب ان شاء الله.